واش هذا في وقت الحزه وصيفط لك 9000 درهم؟ دابا جاوبي جاوبي، واش هذا في وقت الحزه وصيفط لك 9000 درهم وقال لك اختي واش خاصك شي حاجه وصيفط لك شي درهم؟ هذا في الحزه؟ جاوب يا شيماء. لا، جاوبي جاوبي، ولا كذبتي يا شيماء نتخاصم معاك. انت دابا عرفتك على من كتسمعني شيماء، بلا ما نحرجك. حنا راه رجال، حنا راه رجال اخويا بلاك، حنا راه رجال، حنا راه رجال ولاد الناس، وكنا كنعطيو من القليل، كنخدموا حنا ب 100 درهم. حنا ما كندابزوش، حنا ما كندابزوش. فهمتي فهمتي. الوالد عنده خمسة الحوانت في السوق القديم في جديده، راه جديدة كاملة عارفه، وعنده الفيرمات. وانا كنت ملي خرجت من كره وقرايه فين خدمت؟ خدمت مع الوالد في الكاميو، هو غا عنده الفيرمات وداك الشيء، وانا اللي كنمشي نجيب الدجاج انا والشيفور، ياك؟ امين يا ربي، امين يا ربي. ومن القليل كنا كنعطيو. انت واش هاد الدريه ملي كانت في الحزه وكنتي كتطلع معاه وصيفطتي ليها ولا صيفطتي ليها؟ راه شيري. الا كنت، اسمعني، الا انت كصيفط ليها ما نقدرش نقول انا شي واحد صيفط ليها ولا شي حاجه، ما نقدرش نقول. لا لا، على اثر هذا ال plan ديالك تقول لها هبطي بحال اللي طالعه هي معاها. انا بغيت نهضر معاك. طالعه معاها. لا لا لا، حيت ماشي رجله. واش انا خايب؟ لا، واش انا خايب في نظرك؟ راه كنت خايب في نظرك راه. انا بغيت نهضر معاك face à face. انا مع الدريه انت جاي كتقول لها انا كاع صاحبي ندابز. واش هذا ندابز؟ انا ما ندابز، ما اسمعني. مسمار كحال هذا راه نطرق امو. ضارب مع دولة، قلت لك غنطرق وخليك دابا. دولة مضارب معانا، غنحلف هذا انا. دابا دوي بالعقل. دين امك يدير. دابا واش غنقول لك؟ لا لا، عنده بالعقل. حتى دابا انا مني طلعت ما خصني ما نعرف. طلعت عرف ولد الرئيس ديال السودان، انت اللي غتعرف. سمعتي؟ انت اللي غتعرف. اسمع، انا فاش طلعت صيفط شيماء ولا ما عطلك، انت قلتي لها هبطي هبطي هبطي، بحال اللي زعما انت راه خايف عليها، خايف عليها وكذا. واش خفتي عليها ملي كانت راسها في سبتها وخفتي عليها وسولتي فيها ودعمتيها، ولا غا انا في تيك توك هبطي هبطي زعما؟ انا اي اي اي. هبطي هبطي. ضربني في وجهي. سير ملك صاحبي، سير ملك صاحبي، وسير صاحبي، انا ضاربك الوقت، انا ضاربك الوقت. واخا نهضر. عليك قلبك كحل، شحال خيبه. لا صافي، وجهك حال وقلبك حال وانا زنجي. ماشي الطريقة صاحبي، ماشي الطريقة هذيك، ماشي انت ماشي صحراوي ولا. واش كاين؟